الدواوات بصح ما نفعوش، والدباير نتاع العجايز وكل شيء كامل جربتهم، والزرع والحوايج هادو كل حمل بالمنظار وكل شيء ما حبش راجلي نديرهم. هيا قالت لي نوضي بالعقل وروحي عيطي لراجلك. عيط له، قالت له ودخل وقعد حدايا. قالت لي عاودي اطلعي في السرير. طلعت ودارت لنا هذاك التلفزيون، دوراتو اللي بين الراديو، ورجلت ال baffle نتاع الصوت وقالت لنا شوفوا عند الراديو. حابلكم نسمع في الصوت تاع القلب يخبط وبطريقة مزدوجة. قلت لي كل شيء مبروك، راكي حامل، راكي enceinte يا مدام، وبتوأم. راجلي وقف وانا الدموع نبكي، عبالكم نرجف نرجف نرجف، وراجلي يقول لها راكي منك بصح يا الطبيبة، ولا راكي تتمسخري بيا. والله حتى الطبيبة دمعوا عينيها. الراجل يصوتي من الفرحة ويعيط بالصوت، تقول قاعد يتفرج في الماتش. انا ما زلت مشوكيه. الراديو نتاع الطبيبة راهو في صدري، كل دقيقة نجبدو نطلع عليه نبوسو ونعاود نردو. راجلي من الصباح وهو يقضي ويجي في السقايط ومنا ويبكي. المهم مش مصدق، tellement صبرنا بزاف وتعبنا وحنا نداوي وكل شيء حتى فقدنا الامل. المهم انا قلت غدوه نروح لدار شيخي ونقول لهم ونشوف ردة فعلهم. راجلي حلفته، قلت له نوكل عليك ربي لا تهضر لهم انت، حابة نشوف ردة فعلهم بعيني، على خاطر قاسوني بزاف ومخلاونيش نفرح. المهم ربي ان شاء الله يرزقكم كامل بهذه الفرحة. وزدت رجعت للطبيبه تاع العظم، قالت لي اني كنت شاكه وما حبيتش نعطيك امل، على هذه ما حبيتش ناكد لك، قلت نزيد نمد لها امل ومن بعد تاكي تكون ماهيش enceinte ولا، وندير لها امل هكاك. l'essentiel جاوني الضياف. bye bye.